علي بولي بالخزنة. ايه. لعبوه قلت حكومتي قلنا لا نهلاتيا لعبوه نجم التجارات تبس فيه ندانوا. شو ما اعطوك اياها؟ سيجارة كنا دانوا. لك شو عم تحكي انت؟ احكي بالعربي. بيروح لحمد شكري وعبد الباقي بيروح شكر بونلو. ايه. ما اعطيك سيجارة، ما اعطيك. شو ما اعطوك؟ قول اعطيك اللحظات دي حتاوري بدنا. لك احكي بالعربي، احكي بالعربي يا زلمه. زلمه هذا اسمه فقير سيجارة روحه وما اعطيك شكر. ايه. ما بي سكر. ما في سكر؟ إيه؟ شو ما في سكر؟ ما بي سكر الباقي وهم. ايه. ما في سكر الحكومة. وانت شو عملت انت؟ قلت ان هاي فقير. ايه. ما اعطي سكر بونا. قول هذا بنروح لحد فلاة وين عم يشكر بالنوى. ايوه. وبالحدا فلا فينا شو ندعنوا. لك احكي بالعربي، احكي بالعربي يا زلمه. بدي اروح على البيت. ايه. اعطيك. وجارك اللي يجي لحد شو ما اعطيك. ليش ما اعطوك؟ ما اعطيك حكومه، ما اعطيك لا شكل بونا. انت شو بدك تحكي على الحكومه انت؟ ايه قلت اللحد يقول حدا لي حتى لحد كذي ندعنوا. ليش ما اعطوك؟ ليش ما اعطوك يا زلمه؟ جاي من الحصول انت. ما اعطيك سيجاره، ما اعطيك والله. وي لك شغلتك كويسه كويسه انت يا اخي، لك حاكيين بالزرط هيك، قل له ليش ما تعطوني سكر؟ اي والله ما والله انا زلمه درويش فقير. اي والله بالحم الشكري والباقي فقير، ابراهيم فقير وما اعطيك. هلا انت من وين جاي هلا؟ انا اروح لقدعهول. ايه. وبال انا اروح الحاصله مشان نروح الفرنة على خبز اشتري. ما اعطيك خبز انت كمان؟ ولا لا خبز اشتري الحلوه. ايه. كيلو ترامناكي مشو ناس زيدا مشخور كري وجبتي لا مبكي. والله انت كذاب. لا انا ما كذاب. لك شو انت؟ شلون ما يكفوك كيلوين؟ ايه؟ هلا كيلوين ما بيكفوك؟ كيلو انا لو ترى مناكي مقود. مين قال لك ما بيكفوك؟ بالحلوة سجلوا له. ايه. جربوا مزيدك يوم قلت ترى ما كان انا مش كبير. لك دقيقة اجت السيارة، تا تا لك لك تا تا. لك حمزة. لك دقيقة ولو. هلا ما تا تا تا. يلا مع السلامة. سلم على حصودها. ها؟